ردوا البال بزاف من تطبيق واتساب او لا اي تطبيق دردشة اخر، كيقدر انكم تفقدوا ناس عزاز وتقدر تدمر علاقاتكم لسوء تفاهم من خلال هذاك الميساجات اللي كتكتبوا للاخر ما كيفهموش بحسن نيه. كتقدر تبان فيك بحال ما مصوبش، وقح، او ما عندكش علاش تحشم، لسبب بسيط وهو ان الاخر ما كيشوفكش وما كيشوفش لغة الجسد والتعابير ديال الوجه ديالك. نفس الجملة اللي كتقدر تقولها مباشرة مع انسان، في ال message المكتوب كتفهم بشكل اخر. بعض المرات كتكون في واحد الدردشة مع واحد الانسان واحد الوقت وانت كتكتب، كتحبس، كتنكره، ما كتبقى تعرفوا واش ضاحك ولا داوي من نيته. اواه تا السيد والله العظيم اللي داوي بالصح من نيتك. او بعض المرات كتكون زربان او لا مشطون او لا في شي موقف حرج وكيوصلك واحد ال message وما كتجاوبش عليه، او لما كتكون موقف هذوك الاشعارات. انا بعدا دائما موقفه les notifications، يقدر يفهمني الاخر على انني هامله ال message او الرسالة ديالو، تقدر توقع. وبعض المرات كتكون اونلاين.